السلام عليكم. في آخر أخبار الرجاء والوداد الرياضيين، نبداو بعدا بالرجاء الرياضي. بعد بالبوا أنه رفض يجي للرجاء، الآن الرجاء كتفاوض مع لاعب من غينيا بيساو سميتو زيد تيربو، هو مهاجم اللي كتفاوض معاه حاليا الرجاء في بلاصة بالبوا. اللاعب ال qualité ديالو صراحة متوسطة. المهم حاليا كيلعب في كاس الامم الافريقية مع غينيا بيساو. الجماهير الرجاء، عطيونا الراي ديالكم في هذا اللاعب، واش مزيان ما مزيانش؟ بالنسبة للوداد الرياضي، الان صراحة في مفاوضات جد متقدمة مع بزاف د اللعابه، وكاينين اللي صافي تفاهموا معاهم، بقاو غير يحيدوا دوك المنع اللي عندهم، داك les litiges اللي طايحين، باش يمكن لهم يديروا انتدابات. غالبا غادي يكون بنزا وواحد اللاعب اصلا سيناو معاه ديال افريقيا كيلعب 10، وغنشوفوا الحداد واش غادي يوقع الوداد ولا لا. زائد صفقة الموسم اللي كنعتبرها انا هي الوداد الى وقعت الزمراوي، صراحة احسن صفقة بالنسبة للوداد الرياضي.